السلام عليكم خوتي خواتاتي، عواشركم مبروكه وعيد مبارك سعيد. واخا جينا مؤخرا، لهذا كنشوفوا عاوتاني رجعنا والحمد لله كما مع السي تازي ماجد تازي، وشكرا السي عبد الله ماب 24، وشكرا لكم. ان شاء الله مرحبا بكم عن قريب كتب الله، عيد العرش من جديد ان شاء الله. سي التازي، شي كلمه، واخا دابا انت مدير اعمال فناني خاصك تفرض الوجود ديالك. السلام عليكم. ما كاينش. تحياتي لسي عبد الله، وتنتمناو لهم هاد الناس التوفيق والنجاح دائما، الاستمراريه. Bravo bravo. برافو. وتحية لواحد الشخص اللي ما حاضرش معنا، الله يطول في عمره، هو السي محمد الزاوي، وان شاء الله والزاوي والزاوي. اللي هاد القضية هادي انا من بديت الحفلات ديالي كنت مع، ولو انا ما كانش معايا ديك الساعة التازي، ولكن كنا سنوات كنعرف التازي من اسماء من الزاكو، سعد مولاي الزياتي الله يرحمه، وكاين الارشيف حتى في كورونا الى اخره. نهار بديت في 22 الحفل اللي ما كانش حاضر، كان في السفر، بدا معايا اللي هو ناصح كازاوي، après بدا معايا سعيد قرانشي، après ولا السي محمد الزاوي، اللي بقينا مجموعين في هذه اللمه. وكنتمنوا ان شاء الله كاع المهرجانات يكونوا قدام ان شاء الله بهذه المجموعه، وجميع الاعضاء الصحفيين يكونوا معنا ان شاء الله. وشكرا للجميع، وتحية للعرب الوطني ديالنا المغربي وكل شيء. شكرا لكم وعاش الملك. كل شاء الله.